هنا اختصاصك في هذا الموقف شنو؟ شايل بيدك السمكة. يا اخي هنا يشوي. زين، حمودي يتوج. حمودي. زين، وانت تنظفها؟ نقطعها ونسوي. اها، زين، تمن احمر وياها لو هيجي مباشرة؟ اليوم سمك طرشي وخبزه. وبصل وياها. اي والله، غدا هو غدا. زين. إيه. وغدا الساعة بال5 الفجر. اي، غدا بالخمس. غدا بال5 الفجر. كلام واضح. ها. وهذا ياكلون. خلي ياكلون بلاش. هاي تجارة الحسين ماكو مثل. ها. اي، انا يعطي 100 تصير 200. تجارة ماكو منه. اقول كل شيء باسم حسين يكبر. زين. كل شيء سووا، لا تفكر يوم تخسر. وعادي تخسر. عادي تخسر. وماكو واحد. حسين يستاهل حنين. زين. حسين ضحى بكل شيء غالي، وخل اقول لك نحر عبد الله وتراتي. جفوف باقوا منها خنصر. راس فوق الرمح ينزف شيعة خضر. الله الله. هاي خدمة الحسين وهاي خدام الحسين. صح لسانك. الحمد لله والشكر، الله يديم على هاي الخدمة. كل سنة وكل عام، يديمها عليكم بالخير. الله يديم. الله يوفقكم. الله من مؤسس الموكب الى وهاي خليها لك، هاي لك. يا عمي، احنا ما ناكل سمك من 5 الفجر. لا. بس تاكل سمك من 5 الفجر. تتعود تتعود، ماكو منها. خبرتوا العالم، سمك من 5 الفجر. خير خير خير. قل له يا ابو عبد الله، خدمنا والتعب واضح علينا وزايد شوقنا وزايد بكينا. مولاي يحبك قلبه متعوب، بداعة زينب تعاين علينا. الله. هي نظرة. الله، ما يعوفنا. لا، ما احنا. ابو علي ما يعوفنا، واحنا هنيالنا بابو علي. نفتخر. احنا افضل بلاد الناس، انت ابو علي. زين، الله يوفقكم، يديمها عليكم كل سنة.